السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم زينة إيمو. اللي فضل الدعم ديالكم والاشتراك كنجيبوا لكم ديما الجديد. كنتواجدوا جهة لونيكا، نفس ال meuble اللي نشوفوا ال quatrième ديالو. تبارك الله داكشي غزال، بان ليا غير من الدخلة، لا ال finition لا الديكورات. السيد خاسر تبارك الله فلوسو هنا، مصوب داكشي بالشهيوه بالقاعدة وما كيتشطرش. كي كندخلو كنشوفو هاد ال séjour، كنشوفو هاد التحفة الفنيه، ما شاء الله داكشي غزال. trois chambres، salon، séjour، ثلاثة les chambres، واحد les balcons ديالو. انا ندخل نوريكم كلشي على بركة الله. شوفوا ال décoration، installation دايزه، les spots، وهذا المنظر الجميل اللي كيتواجد. السقف ديكور غزال، مساحة 108 المتر، دار غزاله تحفة اللي بغا. والموقع غني عن التعريف، sans vis-à-vis. كاين اللي ما كيبغيش قبالتو vis-à-vis، هادي كنصحهم بهاد البرطمه. هذا الحمام الاول، هذا البيت ديال les parents بال balcon ديالو بالحمام ديالو. ما عندي ما نقول، ال finition ولا كل شيء غزال، موقع ممتاز. هذا ال balcon sans vis-à-vis كي كتشوفوا معايا، vis-à-vis ما كايناش. الجامع ها هو قدامك. كملوا الشوفه ديال الدار. الثمن ديالها هو 8000 درهم négociable، لان هادشي راه مخسر عليه، مصوب بالشهيوه، لا ال finition ولا الفورمة ديال الدار تبارك الله غزاله، الخشب من النوع الممتاز. هذا البيت الثاني حتى هو عنده البالكون، واحد la terrasse زوينة حتى هي. شوفوا la cuisine، la cuisine équipée، هانتوما بلاصة الثلاجة. وهذا البيت الثالث، بيت 90. الدار كتواجد حدا لونيكا، quatrième étage، مساحة 108، trois chambres، salon، séjour. الثمن 8000 درهم négociable، بلا دعم، permis d'habiter قديم. الدار تحفة غزاله، قريبه لاي حاجة بغيتيها، الجامع، اي حاجة بغيتيها. موقع ممتاز. اللي بغى زيارة الموقع مرحبا به، ما عليه غير الاتصال بنا. ما تنساوش الدعم والاشتراك في قناتكم، نجيب لكم ديما الجديد ومرحبا بكم. تحياتي للجميع.